بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الفكرة دي عجبتني ووفرت عليها كتير جدا مشقة، فأنا قلت أشاركها معاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بالمسمار ده معرفش هو مقاس كام، وربما يكون 15. ده مسمار قطعت الراس بتاعته علشان كانت في عندي مشكلة في ماسورة كنت محتاج أعمل بها حاجة. المشكلة المقاس بتاعي أكبر من الماسورة اللي أنا محتاجها، فكان لازم أوصل ماسورتين ببعض. فالمشكله طبعا اللي هتقابلني ان انا هوصل الماسورتين دول بايه، يعني ان ممكن حاجه مفيش حاجه على نفس القطر الداخلي بتاع الماسوره، ولكن توصلت ان المسمار ده ممكن يحل لي المشكله، وفعلا هو اللي حل المشكله. ازاي؟ خليكم معايا. المسمار طبعا لما جيت اجربه فكان القطر بتاعه اقل برضك من القطر اللي هو جوه الماسور، فبالتالي لو ركبت الماسورتين هيحصل ان هما مش هيتماسكوا كويس في بعض، هيبقوا كده بالشكل ده مش ثابتين يعني. كان لازم في حاجة تحط كجوان يشيل الفراغ ده، وكان الحل بده. ده الكفر الداخلي بتاع الكفر بتاع السيارة، ده قطعت منه زي سير كده، وانا هعمله كتخانة للمسمار عشان تعوض السمكة اللي عندي. طبعا لبسنا الماسورة فاضل حتة صغيرة، فحبيت اوريكم ازاي الدق بيقرب لبعض. خلاص كده، خلاص حتى الزيادة بتتقطع من ضغط الماسورتين، وخلاص كده ان شاء الله فكرة جميلة ومتينة وقوية كأنها بقت ماسورة واحدة. طبعا دي ممكن تستخدمها تعلق على اسطرة، تعلق على اي حاجة حسب كل واحد واحتياجه، ولكن الفكرة اصلها اللي وريتهولكوا ده، وان شاء الله يعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.